الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمنون، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، القمام، السجادة، الأحزاب، سباء، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، المؤمن، فصلت، الشورى، الزخرف، الدخان، الجاثيات، الأحقاف، محمد، الفتح، الحجرات، طه، الذاريات، الطور، النجم، القمر، الرحمن، الواقع، الحديد، الجادلة، الحشر، الممتحنة، الصف، الجمعة، المنافقون، التغابن، الطلاق، التحريم، الملك، القلم، الحاقة، المعارج، النور، الجن، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المساد، النبأ، النازعات، عبس، التكوير، انفطار، مطففين، الانشقاق، البروج، الطارق، العنى، الغشية، الفجر، البلد، الشمس، الليل، الضحى، الشبح، التين، العلق، القدر، البينة، الزلزلة، العاديات، القارعة، التكاثر، العصر، الهمزة، الفيل، قريش، الماعون، الكوثر، الكافرون، النصر، المسد، الإخلاص، الفلك، والآخر، الناس، سور في القرآن